السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل سداسي جديد جدا ومميز لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي في منتهى الجمال والروعة، وبنستخدم فيه مجموعة كبيرة من الألوان. لكن طبعا لون القاعدة بتاع المفرش بيكون هي لون واحد بس. هنستخدم مجموعة من الألوان زي ما احنا شايفين، وهنستخدم كمان مجموعة من الغرز. هستخدم دائرة سحرية في البداية، وغرزة السلسلة، وغرزة العمود بلفة، وغرزة الحشو، وغرزة البف في النهاية. عندنا زي ما احنا شايفين مجموعة كبيرة من الألوان، هما 6 ألوان بالإضافة طبعا للون القاعدة الخاص بالمفرش. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري تستخدمي خيط قطن أو خيط صوف أو أي نوع خيط انت حباه. ونقدر نكون منه كمان سجادة بخيط المكرمية أو خيط الكليم، بتكون في منتهى الجمال والروعة. ولو حابة كمان تكوني منه شال مستطيل أو كوفية، بتكون في منتهى الجمال والروعة والشياكة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنستخدم لون القاعدة، بجيب الخيط بسيب منه مسافة وباجي عند 2 من الأصابع، ببتدي ألف الخيط بالشكل ده للخلف وارجع تاني للأمام. مش هجيب الخيط جنب أخوه، لأ هجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس زي ما احنا شايفين، وارجع تاني ألف للخلف. ابتدي ألف في إيدي أنا الناحية التانية. بيتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى بالإبرة وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها تاني من تحت الأولى. لفي إيدك واحدة واحدة، ابتدي خرجي الخيط من على الأصابع، بس طبعا واحدة واحدة عشان خاطر نتأكد في النهاية ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالشلة انا بحافظ عليه كويس جدا لكن ما بشتغلش بيه. هرفع بقى طرف الخيط المتصل بالشلة بالشكل ده، وهبتدي اقفل الدائرة السحرية عشان اعرف اشتغل داخلها. هلف الخيط واخرج، انا كده عندي حلقة على الابرة، بلف الخيط واخرج منها. كده قفلنا عملنا سلسلة. السلسلة دي قفلنا بيها الدائرة السحرية، وهعتبرها جزء من ارتفاعي لأول غرزة هنشتغلها. وأول غرزة بنشتغلها هي غرزة العمود بلفة، بيكون ارتفاعه 3 سلسلة، ارتفعنا منها واحدة اللي قفلنا بيها، هكمل عليها كمان 2. 1 2، يبقى كده عندي 1 2 3. كده هعتبر ال3 سلاسل دول غرزة عمود بلفة معايا. هشتغل بعديهم داخل الدائرة السحرية 11 غرزة عمود بلفة. المجموع عندي في النهاية بيكون 12 غرزة عمود بلفة. بنشتغل ازاي العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي زي ما احنا شايفين، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. عندي كده 1 2 3 4 5 6. طيب انا شايفه ان مركز الدائره عندي واسع ومش مخليني اشتغل براحتي. هشد خيط البدايه وهضيقه شويه بحيث ان انا لما اجي اشتغل يكون الشغل معايا سلس ومريح. عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هلف الخيط واخرج من حلقتين، وفي اخر حلقتين هغير للون الجديد. طيب خلاص، مركز او سنتر الدائرة انا مش محتاجاه واسع كده. هشد خيط البداية خالص وبقفل الدائرة بتاعتي من المنتصف بالشكل ده. هجيب اول لون هشتغل بيه، وطبعا انا الالوان هتفضل معايا متداخلة، مرة بشتغل بخيط القاعدة ومرة بدخل الالوان اللي هنشتغل بيها. بلف الخيط حلقة على الهواء وبقفل عقدة بداية. هسحب اللون الجديد من الحلقتين الموجودين على الابرة. بعد كده بجيب اطراف الخيوط كلها وبروح اقفل فين بقى يا بنات؟ 1 2 في تالت سلسلة بدخل وبحط معايا اطراف الخيوط كلها على الابرة، والف الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب لما هنيجي نشتغل مش هشتغل فوق الغرز نفسها، همشي كمان بمنزلقة لغاية الفراغ اللي هو ما بين العمود الاول والعمود التاني، الفراغ اللي هو بين العمودين نفسهم، لاني ما عنديش سلاسل تحت لو نفتكر بالشكل ده. طيب هبتدي في نفس الفراغ ده اللي انا واقفه عنده هشتغل غرزتين باف ما بين كل غرزه والتانية 2 سلسله. عشان ارتفع لغرزه الباف بسحب الخيط بتاعي لفوق بالشكل ده وابتدي الف الخيط، هدخل فراغي
الف الخيط واسحب واشد لفوق كده 1، الف الخيط تاني مرة ادخل فراغي اسحب الخيط واخرج واشد لفوق 2، لتالت مرة بلف الخيط على الابرة بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج واشد لفوق 3، رابع مرة والاخيرة بلف الخيط على الابرة بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج واشد لفوق بالشكل ده. كونت عندي كل الحلقات، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات مرة واحدة واقفلها من فوق بسلسلة. بعد كده هاخد سلسلتين مسافة 1 2، تاني في نفس الفراغ هدخل اكون غرزة ضف كمان كده 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، بقوا حلقتين هلف خيط واخرج منهم بالشكل ده. طيب ما بين غرزتين البف والغرزة اللي ورا هشتغلها بعد كده باخد مسافات؟ لا ما باخدش مسافات. طيب هرجع بقى الحلقتين دول بالشكل ده. انا ليه رجعت الحلقتين؟ لاني هسيب الخيط الاحمر مش هكمل بيه الغرزة بتاعتي، وهسحب الخيط اللي هو قاعدة المفرش واسحبه من الحلقتين. طيب هنروح بقى للفراغ اللي ما بين العمود اللي احنا كنا شغالين. بصوا احنا اشتغلنا ما بين عمودين، الفراغ التاني اللي ما بين العمودين هشغل فيه غرزة عمود بلفة 1، وفي اخر حلقتين بسيب تاني اللون القاعدة وارجع اسحب لون الاحمر تاني وبشتغل كمان، بخرج من الحلقتين بقى باللون الاحمر. وفي الفراغ اللي بعدهم ما بين العمودين بشتغل غرزتين بف، ما بين كل غرزة والغرزة التانية في 2 سلسلة كده 1 2 3 4، ألف الخيط من كل الحلقات ما عدا الأخيرة، آخر حلقتين بلف خيط وأخرج منهم سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ غرزة باف كمان 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الأخيرة، هسيب الخيط الأحمر هسحب الخيط القاعدة معايا واخرج من الحلقتين الباقيين عندي من غرزة الباف. هروح للفراغ اللي بعده بشتغل غرزة عمود بلفة 1، وفي نص العمود بتاعي يعني في اخر حلقتين بخلي الحلقتين الاخرانيين منهم، يعني بخرج من حلقتين والحلقتين اللي في الاخر بسحب تاني اللون الاحمر من الحلقتين واروح للفراغ اللي بعده هكون غرزتين بف سلسلتين ما بينهم زي ما احنا شفنا بالظبط، وبنغير الالوان زي ما احنا شفنا مع بعض دلوقتي بكل بساطة بكل سهولة. هكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعنا بعد ما غيرت اللون. بعد اخر غرزة بف هروح اشتغل غرزة عمود بلفة وابتدي اضيف اللون الجديد. في اخر فراغ عندي بدخل واشتغل العمود، بدخل بلف الخيط وبخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب بقى اللون الاساسي وابتدي اجيب اللون الجديد اللي احنا هنضيفه. بسحبه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده. كده خلاص ضفنا اللون الجديد، كل الخيوط معايا في الخلف. هنيجي بقى هنا فوق اول غرزة باف بقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين. اتكون عندي هنا ايه 6 من غرز الباف، طبعا هما 12 بس هما 6 يعني 6 مجموعات من غرزة الباف و6 من غرزة العمود بلفة. هنشتغل طبعا اول مكان بنشتغل فيه هو فوق السلسلتين، بمشي بمنزلقة لغاية ايه مكان السلسلتين عندي. هشتغل اول غرزة باف في نفس المكان كده 1 2 3 4، بلف الخيط واخرج من كل الحلقات وبقفل بسلسلة لان دي اول غرزة عندي، وبعدها سلسلتين 1 2. ارجع تاني في نفس الفراغ هو بكون غرزة باف كمان 1، طبعا اطراف الخيوط كلها معايا اهي 2 3 4، هلف الخيط واخرج من الحلقات كلها ما عدا الاخيرة. يتبقوا عندي كده حلقتين، هسيب اللون الاورنج وامسك تاني لون القاعدة الخاص بالمفرش اخرج بيه من الحلقتين المباقيين عندي. طيب المكان بقى اللي عندي هنا فوق غرزة العمود بلفة
بشتغل في الفراغ اللي قبله غرزة عمود، وفوق العمود نفسه عمود عند حرف الفي طبعا بشتغل، والفراغ اللي بعده بشتغل عمود وابتدي اغير اللون في اخر حلقتي. وهنروح نشتغل فين يا بنات؟ بنروح بقى للمكان اللي فوق السلسلتين وبشتغل فيه غرزتين باف ما بين كل غرزة وغرزة 2 سلسلة، 2 3 4. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتي سلسلتين 1 2، واكون تاني غرزة عندي في نفس الفراغ 1 2 3 4. معايا الحلقات كلها بلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة. هسيب اللون الاورنج واسحب تاني لون قاعدة المفرش، اخرج بيه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هنروح فين؟ انا عندي هنا طبعا العمود بلفة اللي كنت بشتغله تحت، هشتغل فوقيه ايه؟ هشتغل في الفراغ اللي قبله عمود، وفوق العمود عمود، وفي الفراغ اللي بعده عمود. كده عمود، وفوق العمود نفسه عند حرف الفي زي ما احنا شايفين اهو عمود تاني، والفراغ اللي بينه وبين غرزة البف بشغل كمان عمود، بس في اخر حلقتين من العمود هبتدي ارجع تاني للون اللي بنشغل بيه غرز البف. الف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين باللون الجديد. هروح مباشرة للمكان اللي فيه السلسلتين واشتغل غرزتين بف، سلسلتين ما بينهم 1 2 3 4. بلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، ارجع الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي طلعوا لي سلسلتين 1 2، تاني غرزة بف 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة. هسيب اللون الاورنج، اسحب لون القاعدة، الف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين عندي، وارجع تاني اكرر قبل العمود الفراغ اللي قبل العمود بشغل فوقيه عمود، فوق العمود نفسه تحت حرف الفي بشغل عمود كمان، في الفراغ اللي ما بين العمود والغرزتين اللي بعدهم بشغل عمود، بلف الخيط واخرج بس من حلقتين واسيب بقى لون القاعدة وارجع تاني للون غرز البف. بكمل بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين، وهيبتدي يتكون معايا طبعا الشكل السداسي طريقة جميلة جدا ومميزة، وتداخل الالوان بغرزة البف زي ما احنا شايفين بيدينا نوع من البهجة والجمال. اتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. هكمل الراوند بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر، اشتغلت 2 عمود، وفي اخر عمود بشغل وبغير اللون الجديد بتاعي. هدخل بلف الخيط وادخل بلف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده، بسيب بقى اللون الاساسي وبجيب اللون الجديد، بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندك على الابرة، وهنروح في المكان اللي فوق غرزة الباف. بصوا حرف الفي اللي فوق غرزة الباف مباشرة بدخل فيه وبخلي معايا اطراف الخيوط اللي احنا محتاجين ايه نخفي، وبقفل بغرزة منزلقة. بمشي بمنزلقة تاني لغاية الزاوية اللي هي فوق السلسلتين، وزي ما احنا شايفين احنا بيتكون معانا الشكل السداسي، بتكون كل غرزتين بف فوق وما بينهم سلسلتين. مكان السلسلتين ده بيكون عندي الزوايا 6 للشكل السداسي بتاعنا زي ما احنا شايفين. هبتدي في نفس المكان اللي انا فيه ارتفع واشتغل غرزة بف 2 3 4، والف الخيط واخرج من كل الحلقات واقفل بسلسلة وبعدهم سلسلتين 1 2. تاني في نفس المكان غرزة بف 1 2 3 4. عندي 9 حلقات 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من 8، اتبقى كده معايا 2. هسيب اللون الاصفر زي ما احنا طبعا شفنا تحت بنعمل ايه، واسحب لون قاعدة المفرش اللي احنا بنشغلها او بنشغل بيها. هروح عندي هنا 3 اعمدة،
قبل اول عمود بشتغل عمود، وبعد اخر عمود بشتغل عمود. يعني المكان الفراغ اللي هو ما بين غرزتين البف والعمود الاول هشتغل فيه عمود بلفة، والمكان اللي ما بين غرزتين البف والعمود الاخير بشتغل فيه بردك عمود بلفة، وفوق كل عمود من التلاتة هشتغل عمود بلفة واحد. هنلف الخيط، هدخل فين؟ شايفين الفراغ ما بين الفراغ ده اللي ما بين غرزة البف والعمود الاول، هدخل فيه من تحت كده واشغل عمود بلفة واحد. طيب بس كده؟ لا، العمود بقى الاول بنزل تحت حرف الفي عادي بشكل طبيعي واشغل فيه عمود بلفة واحد. يبقى الزيادة جت عندي منين؟ اني بشتغل في الفراغ اللي قبلهم عمود والفراغ اللي بعدهم عمود، ايا كان العدد بقى اللي انت وصلتي له. تبتدي تكبري الشكل السداسي بتاعك بنفس الطريقة دي. العمود رقم 2 بشغل فوقيه عمود، العمود رقم 3 بشغل فوقيه عمود. خلصنا الثلاث اعمدة، هنعمل ايه يا بنات؟ ما ننساش ان احنا الفراغ اللي ما بين العمود الاخير وما بين غرزة البف اشتغل فيه كمان عمود، وبيكون اخر عمود عندي في المجموعة، وبغير فيه اللون تاني. الف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب لون القاعدة واسحب اللون الاصفر اللي احنا طبعا لسه ضايفينه جديد. يبقى بقى عندي كام عمود هنا بقى يا بنات؟ 1 2 3 4 5. اشتغلت على التلاتة اللي كانوا 3 تحت 3 زيهم، والزيادة جت منين؟ ان في الفراغ اللي قبلهم اشتغلت عمود، والفراغ اللي بعدهم اشتغلت عمود. وبنكرر بنفس الطريقة دي في كل السطور اللي جاية. يعني السطر اللي جاي هيكون عندي هنا كام؟ 1 2 3 4 5. هشتغل في الفراغ اللي قبلهم عمود والفراغ اللي بعدهم عمود، واشتغل على الخمسة 5 زيهم، هيكون عندي العدد 7. والسطر اللي بعده هيكونوا 9، والسطر اللي بعده هيكونوا 11، وهكذا لغايه طبعا ما بوصل لحجم الشكل السداسي بتاعي اللي انا محتاجه ان انا طبعا اشغله. وبعد كده ببتدي اشبكه في بعضه مع مجموعه طبعا من الاشكال السداسيه. في كل زاويه من الزوايا بتشبكي شكل سداسي. كده بقى عندنا 1 2 3 4 5. هبتدي اشتغل بقى داخل الفراغ اللي فيه سلسلتين، غرزتين بف ما بين كل غرزه وغرزه فيه سلسلتين. 1 2 3 4. معايا 9 حلقات. هلف الخيط واخرج من 8، اتبقوا 2 الحلقة الاساسية والحلقة اللي لسه طالعين بيها. هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين مسافة 1 2، وارجع اكرر تاني غرزة بف كمان. 1 2 3 4. بالشكل ده زي ما احنا شايفين بخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، وارجع اخرج من الحلقتين. بس طبعا ايه، اخر حلقتين مش هنخرج بنفس اللون، هسيب اللون الاصفر وهسحب باللون اللي هو قاعدة المفرش، واروح بقى اشتغل بنفس الطريقة. الفراغ اللي قبل الثلاث اعمدة بشتغل فيه عمود، العمود فوقيه عمود الاول، العمود التاني فوقيه عمود، العمود التالت فوقيه عمود. كده ما بقى عنديش عمود خلاص بقى اشتغل فيه. عندي الفراغ اللي بعد العمود اللي ما بينه وبين غرزة الباف التانية هشتغل فيه اخر عمود عندي اللي هو رقم 5. هخرج من حلقتين، هسيب بقى اللون ده وابتدي اضيف اللون غرز الباف اللي بنشتغلها زي ما احنا شايفين، وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. خلاص بصوا بقى الشكل السداسي بتاعي ابتدى يبان ويكبر ويكون شكله اوضح. هكرر بنفس الطريقة دي زي ما قلت لكم ان انا دايما في كل سطر برتفعه بشتغل داخل السلسلتين اللي هم داخل ما بين غرزتين البف. وبعد كده لما باجي مكان الاعمدة، عرفنا طبعا طريقة تغيير الالوان وامتى بنغير. بشتغل في الفراغ اللي قبل الأعمدة عمود، وفي الفراغ اللي بعدهم عمود، وفوق كل عمود من الأعمدة اللي بتقابلني عمود بلفة. هكمل لغاية ما يوصل معايا العدد 6 ألوان، وبعد كده هرجع لكم نشوف شكل السداسي بتاعنا مع بعض ايه. في بردك معلومة جديدة وحابة اضيفها معاكم. ممكن نعمل عكس اللي احنا عاملينه دوت. يعني بدل ما انا مخليه القاعدة لون واحد وغرز الباف هي اللي عندي ألوان، انا ممكن اخلي القاعدة هي اللي كل سطر فيهم بلون، ومكان غرز الباف هي اللي هتكون عندي لون واحد. يعني تقدري تعملي كده وتقدري تعملي كده، تشكلي مع نفسك زي ما انت حابه. هكمل بقى بنفس الطريقه اللي احنا شرحناها مع بعض لغايه ما اوصل ل 8 سطور، وبعد كده ارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلص السطر رقم 7 معانا بسادس لون موجود من الالوان المختلفه زي ما احنا شايفين. وقلنا مع بعض ان احنا نقدر بدل ما احنا بنخلي مكان الزوايا هو اللي ملون، نخلي القاعده هي اللي ملونه كل سطر بلون، والزوايا هي بس اللي هتكون بلون ثابت زي ما اتفقنا مع بعض. في اخر سطر معانا رقم 8
بنشغل ايه، كله بيكون بغرز الحشو. فوق اول غرزة بتقابلني بنقفل بغرزة منزلقة، برتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ الاول هو بدخل اشتغل غرزة حشو. داخل السلسلتين بشتغل 1 2، وداخل غرزة الباف اللي هي موجودة عندنا بشغل غرزة حشو. وفوق كل غرزة من الغرز اللي هتقابلنا 1 غرزة حشو واحدة بس زي ما احنا شايفين. غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلنا، حتى كمان غرز الباف فوق كل واحدة فيهم غرزة. طيب مكان السلسلتين عشان بس الشغل ما يتقوص معانا، هنشتغل بدل ما نشتغل 2 حشو نخليه 3، 1 2 3. ينفع 2 طبعا، بس انا حابة ايه يكون الشغل مظبوط مفيهوش اي حاجة تضايقكم. وفوق غرزة الباف غرزة حشو واحدة، وبعد كده فوق كل غرزة من الغرز بتقابلني بشغل غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين، وبيكون ده الشكل النهائي معانا. طرق التشبيك بتكون بطريقة غرزة المنزلقة او بالخيط والابرة بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وغرزة المنزلقة طريقة التشبيك بيها في 2 فيديو على القناة اللي يحب طبعا يراجعهم. اتمنى ان هم ينولوا اعجابكم، وان شاء الله في الفتره اللي جايه زي ما اتفقت معاكم، انا بس بحاول اخلص كل الوحدات الموجوده معايا وكل الموديلات الجديده الموجوده معايا، وبعد كده هنزل لكم طرق التشبيك كلها في فيديو واحد باذن الله. دي كانت فكره الفيديو الخاص بينا النهارده. اتمنى يا رب ان هو يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.